السلام عليكم احبابي، السلام عليكم متابعيني، السلام عليكم متابعاتي، السلام عليكم كلياناتي زبوناتي العزيزات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال، ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يلقاكم بخير وعلى خير. المهم عطله سعيدة اللي تسافر بالصحة والراحة، واللي ما تلقاتوش الوقت ان شاء الله الايام جاية ان شاء الله والخير جاي ان شاء الله. سافرنا ورجعنا والحمد لله، العيد على الابواب. ف انا يلاه دخلت العمل، يلاه استأنفت العمل البارح في العشية، رجعت هاد السيمانة هادي، استأنفت البارح في العشية ان شاء الله. بدينا العمل، بديت كنفصل، بديت كنوجد الكليانات ديالي، الوفيات اللي ما تيمشيوش عند شي حد اخر، يعني وفيات ليا وانا وفيه ليهم، ما نقدرش نخليهم. كنقول لكم كي دوزتوا العطلة، نتمنى تكونوا بخير ودخول مدرسي يكون ان شاء الله جيد، وتكون بداية ان شاء الله موفقة لجميع الطلبة، لجميع الوليدات، الناس اللي يدخلوا من الكونجيات حتى هما، يكون ان شاء الله سنة دراسية وسنة عملية تكون ان شاء الله بالتيسير وبالخير وبالرزق وبالصحيحه والسلامة للجميع يا ربي، جميع المسلمين والمسلمات. ف اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الفصاله ديال واحد الجلابه مغربية، جلابه évasée. كنفصل في pièce وتندفع، عندي الراندا، عندي خدمة المعلم، عندي شي حاجة خصني نكملها نحيد عليا، لان العيد على الابواب. انا ما شديتش خدمة العيد بحكم ان جاني العيد مزير مع ال congé ديالي، يعني البنيتات ضروري خصني نخرجهم بنيتاتي كيبقاو. انا ما عنديش مشكل، نقدر نخدم متواصل، نقدر الا قلت غير واحد deux jours غنحس براسي بخير. mais بالنسبة للبنيتات لا، البنيتات دابا ولاو باغيين يخرجوا، ولاو باغيين يتساراو، ولاو باغيين يدوروا. فهذا علاش حاولت انني نكسر الخدمة ديالي ونمشي. سافرت واحد dix jours، شاركت معكم شي فيديوهات، باقيين عندي شي فيديوهات ان شاء الله غنشاركهم معكم. مشيت لبلادي، مشيت لمدينة الصويره، الاصل ديالي اللي فيها العروق ديالي والاصل ديالي، وفيها دارنا اللي كانت قديمة، اللي كنت شاركت معكم واحد la vidéo بانها رابت وخلاص. ملي جا الزلزال كنت شاركت معكم واحد الفيديو قبل الزلزال، كانت تشقات من واحد البلاصة، mais ملي جا الزلزال رابت لينا الدار، الدويره ديال الوالدين، الدويره اللي كانت فيها ميمتي كتمشي لها كل عطله، فرابت. واضطروا الوالد والخوت انهم يعاودوا البني، يعني حيدنا ديك الدار كاملة رابت، وعاودنا اصلاحات اخرين وعاودنا دار اخرى هي اللي شاركت معكم. ما شاركتش معكم من الداخل لان ما ساعدنيش الوقت، كنت كنخرج البنات ما كانش عندي الوقت. شاركت معكم صويره، شاركت معكم festival، لقينا عيد الشباب في مدينة الصويره محتفلين بعيد الشباب، لقينا مجموعة ديال القناوه شاركتهم معكم البنات. كما كتعرفوا باقي عندي شي مقاطع ان شاء الله غنشاركهم معكم. مشينا كلينا الحوت في السقاله البنات، الحوت في المرسى، ما نقولش لكم نيو باقي من البحر، ماشي بحال عندنا هنا في كازا. كاين عندنا هذيك المرسى اللي كاينه في هكا طريق بحال غادا المقبرة ديال الغفران، لا هنا في صويره كتمشي تقبطي الحوت من البحر، الشبكة كتقبطيه تما في سميتو، يعني باقي حي، يعني ما واصلو لا ثلج لا حتى شي حاجة، كتشمي فيه الريحة يا البنات ديال البحر. ما نقولش لكم، كنصحكم بانكم تمشيو لمدينة الصويره وتمشيو تزوروا المآثر اللي فيها، راها غزاله. غير اللي بغى يمشي البنات يدي معاه الحويجات، يتكبط شوية لان عندنا واحد البرد اللي خطير. اللي بغى يدوز، انا قلتها لبناتي وقلتها للناس اللي كانوا معايا، قلت لهم اللي بغى يدوز الصيف في الشتاء يمشي لصويره، يعني كدوزي الصيف ديالك في الشتاء، عندك شي حويجات ما لبستيهمش في الشتاء كديهم للصويره تلبسيهم في فصل الصيف. فالصيف في الصويره ما كاينش، الا بغيتو شي bronzage ولا هكا البحر ديما ولا هذا، لا الصويره باردة ودائما كتبقى باردة. يعني الا داز واحد نص نهار اللي هو سخون، فعولي على واحد السيمانة ديال البرد ديال يعني السمر، خاصك تلبسي مزيان باش يلاه تقدري تجولي وتدوري وهذا. المهم البنات غنشارك معكم الفصاله ديال هاد الجلابه هادي، نذكركم بالقواعد ديال الفصاله وبهذا الشيء، وان شاء الله غنبدا نلوح لكم فيديوهات جداد ان شاء الله، انتظروني. المهم بنات كما العادة كنبداو الفصاله ديالنا، كنديروا ثوب على زوج. تنقطع الطول ديالي اللي بغيت ديال la cliente، الطول ديال la cliente من هنا، حيت لقيتوني البنات بديت كنفصل، mais قلت علاش لا نشارك مع المتابعات ديالي. فقطعت الثوب كما كتشوفوا معايا، درت الداخل في الخارج بحال هكا، درت الثوب هكا هكا كما كتشوفوا، درت الثوب هكا، درت الداخل في الخارج، عبرت عباري من هنا، عبرت عباري من هنا، قطعت يعني قسمت الثوب. دابا كنحطو، عليكم السلام ورحمة الله، تنحطو الضوفه لتحت، يعني القدام لتحت، دائما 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 في الجلابه، دائما البنات قدام كيكون لتحت، وكندير فوق منه الظهر على هاد الطريقة هادي. وتنخلي هاد العبار هذا ديال la lisière كما كتشوفوا، هاد العبار ديال la lisière هذا تنخليه هكا خارج، في كاينين التقيبات ديال الثوب. D'accord، صافي البنات، تنبدا الخدمة ديالي بالطريقة هادي. هانتوما تنبدا الخدمة ديالي بهذه الطريقة هادي كما كتشوفوا. صافي، تناخذ les mesures اللي عندي، العبارات اللي عندي تنبدا نحطهم على الثوب، العبارات اللي كاينين في الكتاب تنبقى نحطهم على الثوب. تناخذوا العبار على الربع، يعني كنخدم على الربع. نهبط لكم ال cam باش تشوفوا معايا، نهبط هنا شويه. D'accord، واخا، هنا تنبداو دائما بالظهر ديالنا اللي تنقطعوه على 8 سنتيم، هنا تنقطعوه على 8 سنتيم. D'accord، هنا البنات تنشوفوا الكتف، كنبداو الكتف ديالنا، la cliente عندها 43، يعني 21 ونص، ياك؟ انا كنزيد سنتيم، ياك؟ كنخدم على 22 ونص. تنحطها، ما تنحطهاش على ال devant، ما تنحطهاش على ال devant، هاد ال devant لا، تنحطها على الظهر. D'accord، تندير 22 ونص على هنا وتندير هكا، ياك البنات؟ وتنعلم هنا واحد العلامة هنا ديال la craie. عرفتوني انا ما كنخدمش ب la craie، تنعلم هنا ب la craie، ياك؟ هنا ملي علمتو ب la craie كنجي هنا وتنعبر 4 سنتيم. انا كنهبط ب4، كنهبطش ب3، كنهبطش انا ب3، كنهبط ب4 سنتيم، 4 سنتيم باش كنهبط من هنا لهنا. D'accord، غادي نقطع بهاد الطريقة هادي. غنمشي عند le point اللي حطيت هنا ديال الهبطه مع الطول ديال الكتاف هو هذا. صافي، وتنقطع. تناخذ هنا الكتاف ديالي، كنكون déjà علمتهم بواحد la craie، وتنجي هنا وتنقطع. انا البنات راه ما تنستعملش، اش بغيت نقول لكم، ما كنستعملش la craie، كنستعملش la craie، ما كنستعملش la craie. فاللي قبطوها مني مرحبا، واللي تاهت عليكم انا دائما غنبقى ندير فيديوهات ديال الفصاله. D'accord، صافي، هنا تنجي تناخذ يعني تقريبا، اش غنقول لكم، من هاد la pointe لهادي كتهبطوا ب 22، من هاد la pointe لهادي كتهبطوا ب 22، كتعلموا العلامة ديالكم. هنا كتجي لهنا تتاخدي العرض ديال la cliente عندها 29، كنزيدو سنتيم هي 30. صافي البنات، تنقطع بهذا الشكل هذا. كندخل واحد الدخيله هنا، تنحاول الدخيله دائما نديرها، ولفتها les clientes ديالي. كما كتشوفوني انا الجلابه اللي لابسه، كما كتشوفوني البنات الجلابه اللي لابسه، عندي هنا واحد الدخيله. هاد الدخيله هي اللي كتعطي له ال charme ديال الجلابه وما كضطريش انك تزيري هنا. شوفوا البنات، شوفوا جلابيتي كيفاش دايرة البنات، شوفوا l'évasé، هو هذا l'évasé، هو هذا l'évasé. راه ما كان évasé ش هنا، راه ما كنقبضش المراة وندير لها هكا، non، لا. كل ما كانت جلابه من الكتيفات واقفة ومن الصدر واقفه، وهاد الدخيله كندخلها تنعطي العرض la cliente، كنعطيها هنا العرض باش la cliente تبقى مرتاحة في الجلابه ديالها وتجي الجلابه دايرة بحال شكل la robe. انا تنخدم الجلابه وكانها غوب كيف ما كتشوفوا معايا البنات. تشوفوا جليبيتي كيفاش مفصله، هذه هي الفصاله اللي كنشارك معكم دابا. D'accord، هنا البنات صافي، تناخذ العبار ديال هنايا، شحال عندي؟ عندي 28. D'accord، طحت فيها هي هذيك. عندي هنا غادي نحاول نخرج ليها ب 33، طحت فيها هي هذيك. وغنخرج من هنا البنات، من هاد la pointe، من هاد la pointe هادي ديال ال bassin، من هاد la pointe تنحط السنتيم ديالي وكانه مسطره. انا ما تنخدمش مسطره، تنخرج هنا à zéro وكندير هكا وتنقطع. D'accord البنات، تنقطع بهذا الشكل. صافي، هادشي زايد كيمشي يتحيد. D'accord، المهم البنات غادي ناخذ الطول. الطول ديال la cliente اللي هو مترو و43، مترو و43، مترو و43. ها هي تنقطع هنا، تنقاد الطول ديالي وتنطلع من هاد la partie هادي، هاد la partie هادي كيما تشوفوا معايا، هادي تنطلع منها ب5 سنتيم دائما وابدا. انا تنطلع علاش؟ لاني كنعطي l'évasé هنا، تنخرج بزاف هنا. alors كل ما خرجتي هنا كل ما كتطلعي بالجلاب. البنات، هاد المعلومات اللي كنعطيكم راه هي ديك يعني كما كنقولوا حنايا الطريقة السحريه اللي تنخدم بها، والحمد لله، الحمد لله فصالتي معروفة وباينه، واللي تيخدم عندي تيرجع يعاود يخدم عندي، لان ولا غلطه عندي في صاله، ولا غلطه، الحمد لله. هذا ماشي انانية وماشي غرور، mais عن تجربه وعن خبره اللي دوزت في عالم الخياطه. فكل ما البنات تخرجوا من هاد la partie هادي، شوفوا معايا، كل ما كتعطيو هنا العرض، كل ما كتعطيو هنا العرض، كل ما كتطلعي في الجلال. علاش؟ باش الجلابه ما تجيش عندك الودنين، تنقولوا لهم الودنين من هنا ومن هنا مدليه بحال هكا. لا، كتجي الجلابه ها انتم البنات دايرة كامله، وراه انني طولها، انا تندير الطول حتى لتحت. لا بغيت ندير جلابه مقزبه كنديرها مقزبه فوق الكعبه، وملي تنبغي ندير جلابه اللي هي الطول ديالها جلابه هماويه وطويله، bien sûr كنهبط بها، تنخلي فقط، هانتوما البنات، تنخلي فقط هاد شوية يبان، يعني الجلابه كتبان classe، كتباني لابسه جلابه مغربية اصيله. بالاضافة البنات الى القب، كما كتشوفوا معايا القب ديالي، شوفوه قداش. هانتوما البنات شفتوا القب ديالي كيفاش، قداش القب. هانتوما البنات شوفوا القب ديالي فين طايح، شوفوا القب ديالي فين طايح، طايح ليا على كتيفاتي ومغطيهم. انا دائما الجلابه المغربية كنميزها وكتمتاز عندي بالقب، تنحاول ندير قب كبير. اي cliente عندي ولات هي كتشرط عليا. دابا انا وريتهم، عطيتهم واحد الطريقة ديال الخدمة ديالي، mais ولاو هما تيفرضوا عليا وهما تيقولوا لي، les clientes اللي هما تيلبسوا شي حاجة اللي راقية كتقول لك عافاك ضربي لي القب كبير. كنقول لها bien sûr غنضرب لك القب كبير، لاني انا اللي انا في النهار الاول اللي قطعته لك كبير، يعني انا عندي الهمه والشان هي هذا القب. جلابه تكون هماويه، تكون هماويه بالقب. شوفوا البنات فين واصل، وشوفوا القب كيفاش داير وكيفاش طايح ليا على كتافي. تنبغي القب، الجلابه المغربية هي القب، يعني ملي غنحيدوا القب غتولي عباية خليجيه، غتولي لبسه تونسيه، غتولي قفطان جزائري. mais ملي تندير ليها القب كتسمى جلابه. بطبيعة الحال اللي طلب القب صغير bien sûr كنديروا ليه، اللي طلبات قب صغير bien sûr كنخدم لها قب صغير. الاذواق كتختلف، mais ماشي كلشي كيلبس على ذوقي. انا يكفي انني la cliente كنوجهها، تنقول لها ها اللي غيجي زوين، ها اللي غادي يجيك، غيجي معاك، صافي. كيبقى الاختيار bien sûr راه ال client، le client c'est le roi. كيبقى لي انا اني كنوجه الانسان فقط. d'accord البنات، هنا تنقطعوا V ديال الجلابه كما كتشوفوا معايا. نهبط ال cam شوية باش تركزوا معايا. هنا البنات ثاني بغيت نقول لكم على هاد البلاصة هادي. هنا البنات غادي نخرج هنا في هاد la partie هادي، يعني غادي نقطع 11 سنتيم. كل ما هبطوا البنات هنا، كل ما هبطوا هنا بالهبطه، كل ما الجلابه كتجيكم دايرة ها. كتشوفوا عيالات لابسين الجلابه دايرة هكا مهزوزة من هنا. فكل ما البنات، انا تنعطيكم معلومات من القلب، فهمت؟ بالطريقة باش كنتكلم راه باينة بانني كنعطيكم شي حاجة اللي من القلب البنات، وباش كنخدم راه ما كنغشكمش. تبعوا داكشي كنخدم به وغتلبسوا جلابه بحال هذه اللي لابسه انا. d'accord البنات، قلنا غنهبطوا على 11، 10، 11، دائما 10، 11 فقط، فقط 10، 11 باش كندير به، باش الجلابه ما تجينيش باش نبقى من القدام. d'accord، صافي. دابا الجلابه خدمناها، دابا غنتحولوا نقبوا لكم. غيجيكم الفيديو شوية طويلة البنات، mais تنقول لكم كملوا حتى الاخر باش تستافدوا ان شاء الله معلومات اللي زويونين، معلومات اللي ما غيعطيهمش لك شي حد، لان غيعطيهم لك شي واحد اللي محترف وشي واحد اللي يعني كيفصل قديم وعنده واحد ال bagage، هو اللي غيعطيكم بحال هاد المعلومات. هانتوما البنات صافي، عادي كناخذ الكم ديالي عادي، عندي في الكم 57. غندير لها انا 58 وغادي نخدم على 60. علاش سنتيم هنا وسنتيم هنا؟ يعني كنزيد 2 سنتيم، غنخدم على 60. Alors هي هذه، d'accord. نقطع ال manche ديالي بهذه الطريقة هذه. الطريقة ديال ال manche نعطيها لكم مرة اخرى باش الفيديو ما يجيش طويل البنات. غادي نجمع لكم شوية. انا ما بقيتش كندير هاد الكم، mais على حساب les clientes كيبغيو بحال هاد الكم دابا اللي كاين في tendance هو هذا البنات. انا هاد الجلابه راه لبستها دابا شي عام ونص. انا خدمتو هاد ال manche هذا، انا خدمتو شحال هادي وانا لابسه هاد الجلابه. الا رجعتوا الفيديوهات غتلقاوني مصوره بها واحد العام هادي. صافي البنات، كيبقى لنا القب غادي نخرجوه من هنا ونكونوا كملنا الجلابه ديالنا. فصالة جلابه évasée غتخدم هاد الشليبيه هادي بالرنده ان شاء الله. ملي غتطلع ان شاء الله نشاركها مع خواتاتي ومع خوتي ومع كلينات ديالي. الله يخليكم ليا ويحفظكم ليا. كنتمنى انكم تبارطاجيو القناة، راني كنخدم شي حاجة اللي في المستوى وكنعطي معلومات اللي في المستوى البنات، اللي اي وحده باقه في ال domaine جديدة غتستافد من هاد المعلومات اللي كنعطي. صافي البنات، كيبقى لكم نتوما حرية الاختيار في القب على حسب الثوب اللي شاط لكم، على حساب بيت la cliente واش قالت لكم قب كبير ولا صغير. انا بالنسبة لي هاد السيدة هادي غندير لها قب صغيور لانها كتلبس القب صغير، فغنقطعو بهاد الطريقة. هانتوما البنات القبيب كيفاش جا، غادي نجي غنفتحو باش نكونترولي واش جا مزيان. ها هو القبيب، شفتوا هذا هو القب ديال الجلابه اللي جا. المهم البنات، حتى لهنا تنقول لكم البنات سالا الفيديو ديالنا. فصلت معكم جلابه évasée، كميم قيبيط، كتيفات واقفين بحال هاد الجلابه اللي لابسه، نفس غطيح على la cliente بهذا الشكل هذا اللي لابسه انا. فإلا تبعتوا النصائح راكم غتلبسوا جلابه بحال اللي لابسه جنان، نفس العبارات، نفس كلشي، غطيح لكم جلابه بحال كما لابسه انا. ومرحبا بكم البنات، وكنتمنى انكم تبارطاجيو القناة. حتى هنا تنقول لكم السلام عليكم، انتظروا ان شاء الله في فيديو جاي بحول الله.